Reportage François Riouet. À Saint-Georges, à 1 heure de voiture de Québec, Mélanie Poulain est chargée d'une mission devenue un défi au Canada. Attirer des chercheurs d'emploi dans les entreprises de sa région. Ça va bien? Oui, ça va bien, toi? Oui. Je suis contente de te rencontrer aujourd'hui. Oui, moi aussi. On va aller discuter de tes... Rendez-vous aujourd'hui dans une entreprise de solutions informatiques de gestion. Ici, la responsable des ressources humaines, Karine Poulain, doit trouver 8 à 10 analystes programmeurs par an. C'est quoi les initiatives que vous avez mises en place pour encourager les gens justement à venir travailler chez vous? Je dirais que le fait qu'on soit partout sur les médias, ça l'a aidé. وي السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة باب كندا. كنشكر جميع أي بلد كيدعم وكيشارك لي فيديو ديال القناة على اليوتيوب. كنتمنى أن هاد الحلقات وهاد المعلومات اللي كنعطيكم تساعدكم في المشوار ديال الحياة ديالكم بالنسبة للناس اللي باغا تهاجر لكندا. كنخاطب الناس اللي عندها رغبة وعندها واحد المشروع ديال الهجرة إلى كندا. هاد الحلقات وهاد القناة موجهة لهم، وحتى الناس اللي عايشين بكندا، الناس اللي عندها مشاكل في لو ستاتيو ديالها ولا في التأشيرة ولا في الوضع القانوني ديالها ولا شي حاجة. كنوجه لهم دائما هاد الحلقات لأن كتهمهم، كاين شي مواضيع كتهمهم. اليوم غادي نتكلم لكم دائما نستمروا في البداية، لأن البداية خصك أول حاجة باش تهاجر تلقى عمل، عقد عمل، إما تدخل بأونتري إكسبريس دخول سريع، صحاب مؤهلات، صحاب دبلومات واللغة، هادوك بوحدهم خاصة بهم. وكاين الصنف الثاني عقود عمال بالنسبة للناس اللي عندهم حرف وعندهم عمل ديالهم. حتى الناس اللي عندهم مؤهلات راه تاهم كيهمهم هاد المواضيع، لأن تكون اللي كنتي تكون فارماسيان، تكون جو سي با طبيب، تكون اناليست، تكون انجينيور، هادشي راه كيهمك. يعني كتختار جوج، اما تدخل دير دخول سريع ولا دير دخول عبر عقد عمل. كتجيب عقد عمل اما مفتوح لا مغلق، هذاك من بعد. المهم انك تحصل على عقد عمل ملي كتكون عندك الكفاءة والخبرة في العمل. كيف كتشوفوا هنا هذه غوكريتمون انترناسيونال. ها هي دائما كنجيب لكم نعطيكم المعلومة والخبر الأكيد باش تعرفوا أن هذا الشيء ما موجهش لهذا مكتب توظيف مجاني. غوكريتمون انترناسيونال اش كيقول؟ لي زافونتاج، شنو هي المهمة ديالو؟ كيساعد الناس في العمال والشركات. Recrutement international peu importe vos besoins et ceux de vos candidats. كيساعدهم في لي ديمارش، يعني الإجراءات القانونية. واش كيقولوا هنا؟ بديت لكم من الاخر. لا دوموند كرواسون دو بيرسونيل dans un contexte de pénurie de main d'œuvre. نقص حاد، بينغي هي نقص حاد بالعربية بالدارجة، مان دوفر. هادي باش كندعم دائما الأقوال ديالي في الحلقات. راه كندا، وراه تشوفوا في المقدمة راه كاين واحد دار واحد البرنامج على سوق الشغل في كندا، دار من قناة فرنسية. غادي تشوفوا في المقدمة علاش كيتكلم. راه كاين واحد النقص حاد كبير في كندا في هاد السنة والسنين القادمة. كاين شي ناس يقول لي واخ رغم كورونا، وي رغم كورونا بالعكس أسواق غادي تفتح، معامل غادي تفتح، بزاف الأمور غادي الاستراتيجية ديالهم، لو بلون دانفستيسمون ولو بلون بلانيفيكاسيون ديالهم داروه ديسي 20 ans. يعني هادشي غادي تكون عندهم نقص في اليد العاملة وغادي تزاد. شوفوا هادو شنو هما واش عندهم. هادو هو هاد المكتب عندهم دي بارتناريا. صافي دير كوا ان عندهم مكاتب ديالهم في الدول، في هاد القارات، في اوروبا، لافريك دو الويست، اون افريك دو نور، اصحاب المغرب العربي، الجزائر، تونس، المغرب وموريتانيا، ليبيا. عندهم مكاتب في هاد الدول، اوروبا وافريقيا والمغرب العربي حتى مصر. فاسيليت لو بروسيسوس اي نو بيرميتون داسيغي لا كاليتي دو كانديدا. هادو من نقبلوا لك السي في ديالك، هذا هو الفرق، ولقاو البروفيل ديالكم كيلائمهم دائما. راه ماشي حيت غادي تكتب ليهم وغادي تقدم على عمل اوتوماتيكمون راك جاي. نكونوا واقعيين، راه كنقولها دائما في الحلقات، خصك يكونوا عندك المؤهلات والوظيفة والمهنة اللي كتشتغل تكون محتاجين ليها. يعني كدير الحظوظ، كدير السبب، بون الكمال لله. يفو اجير، يفو فيغ لينيسياتيف كيف كنقولوا.
اون فوا كيقبلوك كيصيفطوك المكتب ديالهم. راه كاين في المغرب وفي الجزائر وفي تونس وفي ليبيا وكاين في افريقيا وفي مصر وكاين في اوروبا. كيدوزوك لونطروفي تما وكيصيبوا لك الاجراءات والاوراق تما. راه عندي لي زادريس ديالهم من بعد اللي بغى شي واحد لي زادريس، ولكن كنتمنى ما غاديش تمشي تتصلوا بهم لان سا سفي با يسو كندا. باش نكونوا معكم هاد الامور ما كدارش في كندا، خص يقبلوك عاد تمشي هما يعيطوا لك تمشي تبروبوزي راسك انت. عمركم ما ديروها، لا انصحكم بعملها بالعربيه. هذه ما ديروهاش واخا تعرفوا لادريس ديالهم ما كاينش، هما خص يعيطوا لك ويبغيوك. اوكي باش نكونوا الله يخليكم واقعيين. كيصيفطوك المكتب ديالهم وهما كيتكلفوا لك بالاجراءات، كيدوزوا لك المقابله، كيشوفوا لي ديبلوم ديالك، كيشوفوا كلشي، يعني كيديروا معاك لونطروفي يرجعوا لونطروفي كومون سا سباس كومون سا فونكسيون لونطروفي، كيفاش كنديروا مقابلات عمل لان فيها تقنيات، فيها دي كيسيون بسيكو تكنيك. رجعوا الحلقه السابقه باش تشوفوا باش نجح في لونطروفي ديالك. ولو سي في تا هو راه كنأكد عليه خصكم ديروه، يكون عندنا نموذج الكندي وهي هذه ريكروتمون انترناسيونال. هادو راه تما موثوق فيه، معتمد، عنده رخصه من الحكومه باش يجيب ناس عمال. حتى هاد المكاتب راه ميمكنش ليها تبدا توظف عمال اجانب اللي ما عندهاش رخصه من الحكومه الكنديه. كاين اجراء قانوني كيديروه هاد الناس هذا. عرفتش كيديروه؟ عندهم الاجراءات القانونيه انا كنتكلم عليها حتى هادو انا كنعرفهم. recruteurs internationaux, consultants en immigration et avocats spécialisés en droit de l'immigration. دائما كنقولها راه عندنا هنا الاختصاص في القانون. اما كتقرا اختصاص حيت القانون ديال الهجره راه اختصاص، ما يمكنش تكون دير التجاره القانون التجاري ودير قانون الهجره سا مارش با. انا خصك دير اختصاص من مورا 2 زون الاولى في لافاك. هادو عندهم دي زافوكا ودي كونسلطون ليميغراسيون هما اللي كيتكلفوك بالاجراءات القانونيه. ولكن في حالات ملي كيقبلوك الله يخليكم، ملي كتقبل ما تسمعش هاد الكلام هادو، خصك تقبل تكون فوق المؤهلات و تو ريبون او كريتير او بوزوان ديال هاد المكتب هادو. ساهل هذا غادي تدخلوا له. باش ما نطولش دائما كيف كتقولوا لي سيرفيس ديالهم اش كيديروا، شنو هو لا تكنولوجي، لا ريكروتمون، بلانيفيكاسيون استراتيجيك شنو كنتكلم عليه، ريكروتمون انترناسيونال، مارك دومبلويور. كتشوفوا هادشي اش كيدير بالنسبه للناس. انت انفورماتيسيان، انت جو سي با اوبيراتور دونجين، انت انفيرميير، اي واحد كيدخل يقلب يشوف داك لي زومبلوا. وكدير واحد، كنعطيكم نصيحه دائما ديروا واحد جوله سريعه باش تعرفوا شكون هما هاد الناس. ماشي تجيو تابليكيو وانت ما عارفهمش، قراو عليهم شويه. دائما كتمشيو نروجويندر. كومون بوفون نو فوز ايدي؟ ها هم ما كيعرفوكش. واي كونديداتور سبونطاني. غادي تجي دير لو نون ديالك، غادي تجي دير لو نون ديالك، دير لو نون والبرينون يعني الاسم الاسم العائلي والاسم الشخصي، كوريال يعني البريد الالكتروني ديالك، تليفون رقم الهاتف ديالك، لو سوجي اش بغيتي، RH, coaching, technologie, recrutement, planification, gestion, commentaire, autre. كتب autre. autre يعني وغتكتب لهم اش باغي. تا travailleur, je cherche tata, nana, je suis, j'ai un diplôme. ما تكثروش، ما تكتبش لهم صفحتين ولا 3. هضر على تكلم شكون كنت. je suis مثلا انا مقيم باي بلد هادي، عمري قد وقد، لدي هاد المؤهلات، هاد الشواهد حصلت عليها، خبرة في الأعمال هادي، أتقن اللغة الإنجليزية، الفرنسية. تكتبوا الفرنسي ولا الأونغلي، ما تكتبوا العربية سا مارش با، واخا ترجموه سا مارش با. لأن من الشروط خصك تكون تكلم اللغة إما فرنسي وإنجليزي، ما تجيش تكون أستاذ تكون تكلمها وتفهمها على الأقل فونكسيونيل كيف كنقولوا. هادي أرغب في الأعمال، وهادي نسخة من السي في ديالي، يعني اكزومبلير دو مون سي في. فوالا جو الجوان ودير ميساج تكتبو هنا اونفويي. لقاو فيك داكشي اللي بغاو راه يتصلوا بك. كتقدر دير حاجة أخرى، غادي تمشي ريشيرش دومبلوا. واخا راه كاينين دي زومبلوا هنا كيدوزو لي كنديين هما الأولين باش تكونوا فاهمين. ولكن مادام هما حاطين هاد لي زومبلوا هنا، الا
ما كيلقاوش لي كنديان. هو لا لوا هنا يفون فافوريزي لي كنديان افون لي زيترونجي. كاين سيبوزو ما لاقينش، كاين امثله بزاف، كاين لا سونتي، كاين لي زانفورماتيسيان، لي زوبيراتور، كاين كيدخلوهم حتى الفلاحه كيدخلوهم. كتدخل كتقلب، شوف انت شمن تيتر بغيتي، انفيرمي ولا بو نابورت، كتكتب هنا اترافير لو كيبيك، كدير غوشيرش، نديرو ميكانيسيان. بون سيبوزون هادي كتدخل، هذا كمثال، واخا كنصحكم انا تمشيو نديرو ليهم اتصلوا بهم مباشرة. كيقلب با قلب هنا، كدير كمثال انك تدخل دير ميكانيسيان، انفيرمي، بو نابورت، كدير غوشيرش وتجبد تلقى الوظيفة، ولا كتمشي مباشرة. واخا كنصحكم ديروا هاد الطريقة، تقدموا على الطلب ديالكم مباشرة. voulez-vous déposer votre correspondant، وي كدير بوستيلي، كتكتب فوت الاسم برينون كاع. كتشوفوا هادي نجمة راه اوبليغاتوار، يعني خصك تدخل المعلومة وما تسرعوش. البريد الالكتروني، فوت نيميرو تيليفون، هيا شوازيغ ان فيشي، يعني السي في ديالك، ان لاتر دو موتيفاسيون. هادي كنظن راه في المغرب العربي والدول العربية كتعرفوها. الناس اللي مكتعرفهاش راه نقدر نتكلم لكم فيها، لان كاين اللي كيطلب لا لاتر دو موتيفاسيون، نقدر نشرحها لكم الاجراء ديالها. كنظن لا بليبار في الدول العربية راه كتعاملوا بها، سينو راه نشرحها لكم، لان حتى هي بحال السي في، ولكن راه ماشي سي في. لاتر موتيفاسيون كديرها، ما عندكش ماشي مشكل. هي اللي عندك كتزيدك حظوظ، لانك تعبر على الشخصية ديالك شكون انت. السي في كيعبر على السيره المهنيه ديالك. كاين فرق بين لاتر دو موتيفاسيون، كاين فرق بين السيره المهنيه. ما عندكش كدير شوازيغ ان فيشي، كتكليك عليه وكتمشي تجبدو من لورديناتور ديالك، كي ديجا سوفغاردي، يعني ديجا مخزن، يعني ديجا في الارشيف ديالكم، وكتحطو اونفويي. انا نخلي لكم الرابط ديالهم جو ار اش. هادشي كله راه مجاني ماشي بمقابل. نخلي لكم الرابط ديالو في لا ديسكريبسيون. كنتمنى يعجبكم الفيديو. شكرا لكم، الله يعاونكم.